Voilà, هذه la farce اللي باغيش نعمر بها الخبزه تاع المطلوع اللي راح نديرها. تنجموا تقولوا خبزه مطلوع. واش درت فيها؟ درت فيها البصل، درت فيها الطماطم، درت فيها الفلفله، ودرت فيها ايضا الزيتون كما راكم تلاحظوا، ها هو هذا ثاني الزيتون. Voilà, راح نزيد عليها côté تاع ال thon Ricamar، ماشي اشهار ولكن روعه، معناتها مليح، ماهوش هذاك فتات الطونه. هذه راح نديرو تاع الزيت هكذا. اهلا وسهلا بكم اينما كنتم احبائي. اليوم جبت لكم وصفه ايضا من ابتكاري، مازال ما عطيتلهاش اسم، ولكن تشبه في البيتزا، تشبه في الشاباتي، تشبه في كل المعجنات، لذيذة جدا والله. كانوا عندي بعض المكونات، كل حاجة فيها شوية شوية قليله، قلت خلاص ندير خلطه وندير عجينه نحشيها او ناكلها، ولكن النتيجة ما كانتش متوقعه، جات اروع مما يكون. ها هي معكم، والله لذيذة لذيذة جدا. شوفوا كيفاش محشوه. رائعة.